بسم الله الرحمن الرحيم الفردوس أشرف منازل الجنة وأعلى درجاتها وخير نعيمها، فليس فوق الفردوس إلا عرش الرحمن. من الفردوس تتفجر أنهار الجنان. سأل موسى عليه السلام ربه عن أعلى أهل الجنة منزلة، فقال الله سبحانه: أولئك الذين غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. ومصداقه في كتاب الله عز وجل: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. فيسأل ربه الفردوس الأعلى، كيف لا؟ وقد حثنا النبي عليه الصلاة والسلام في سؤال الفردوس الأعلى. وقد روى البخاري أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض، فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة، أراه فوقه عرش الرحمن، ومنه تفجر أنهار الجنة. الله. الحور تهتف بهجة، زف الشهيد زف الشهيد والحور تأبى أن تزاف إلى البليد إلى البليد، وجنان عاد لا ينال رحابها إلا شهيدا طاب مسراه الحميد زف الشهيد. لن نستكين ولن نلين لطغمة، نأبى الخضوع لغير خلاق العبيد، فاحمل سلاحك يا أخي واسحق به هام الرؤوس فريحها نتن صديد زف الشهيد زف الشهيد. قرآننا سيعود رغم ألوفهم راياته